بص كده معايا، هل ده شكل كوكب أو جسم مادي؟ الكواكب والنجوم لما تشوفها بتلسكوب شكلها غير الصور اللي ناسا بتعرضها خالص. اللي قدامك دوت كوكب فينوس، لما راقبوه لمدة 8 سنين لقوه بيعمل شكل هندسي مدهش زي الهندسة المقدسة اللي الحضارات القديمة اتكلمت عنها. لما تستخدم تلسكوب أو كاميرا قوية دوت الشكل اللي هيظهر لك. وده كوكب المريخ. في فرق رهيب بين الصور اللي بتتعرض ليك واللي ظاهر قدام عينيك. يا عم ما تستخدمش الكاميرا، حتى روح اي مكان فاضي بعيد عن نور المدن وشوف شكل السما بنفسك عامل ازاي. ودلوقتي هوريك حاجة اسمها سيماتكس، دي اشكال بتتكون لما تحط ترددات صوت في المية وتسلط عليهم ضوء. بص، نفس الشكل بالظبط ده اللي انت شايفه في النجوم، ده شكل النجوم الحقيقي لما تشوفها بعينك. طب بص كده، لو رحنا لنجم الشمال هتلاقيه ثابت والنجوم اللي حواليه بتلف في شكل دوائر كاملة، والأقرب ليه بيلف أبطأ والبعيد بيلف أسرع. هو ازاي ده ممكن أصلا؟ وازاي أصلا النجم ثابت والأرض بتلف حوالين الشمس وحوالين نفسها؟ وناسا بتقول إن الأرض مجرد ما تتحرك من مكان مش بترجع له تاني أبدا. يعني اسأل نفسك ازاي دوت معقول؟ وده اللي كل الحضارات القديمة بتقوله لينا، وفي الآخر كل دوت مجرد نظرية. وقول لي انت رأيك ايه. اشوفكم على خير، سلام.